يا مساء الخير، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا أشكر أي أحد سأل علي وفقدني، فيسأل بنونة شو ماكو، ما تراسلين، فما تنشرين. والله أنا مريت بحالة كلش صعبة. رجلي أطلب من عندكم إلى الدعاء، فهو عنده عجز بالكلات ووقفن، وهاي صار لي شهرين أنا هذا حالي. هاي الصبح طبعا قعدت سويت له ريوق ومشينا للمستشفى على مود يغسل، عنده غسل بالأسبوع 3 مرات، فأنا كلش ملتهية فما أقدر. حابة من عندكم بس أريدكم تدعوا لي، بلكت لو عسى ويصير شوية زين. عاد الجهالة هاي أنا وياه بالمستشفى. والله أصعب أيام مر علي شهر رمضان، صار لي شهرين مقطوعة عن اليوتيوب تماما، فما ألحق. أنا صايرة الأم وأنا صايرة الأب، الجهالي ولي ومسؤولية البيت. هاي هنا رحنا من الصبيح لحد 1:30 الظهر يلا كملنا. هاي هنا بعدين اجيت طلعنا من المستشفى، جيت سويت له غدا، شويت لهم سمكات، سويت تمنات ومرقة وتغدينا. هذا يومي، هذا شفتوه هسه لنا 5 دقايق، هذا لا شيء من يومي. طالبة من عندكم بس الدعاء، وإن شاء الله على ما شوي شوي تخطيت وشوي وقفت على حيل، إن شاء الله أرد لكم بقوة، وأريد من عندكم بس الدعاء. أنا هنا حبيت بس أطمنكم، لأن دائما البنات يسيلن علي، لا تنسون بالدعاء.